شيوختكم اليوم جاية حق عيد ميلاد شخص وايد وايد غالي وايد وفنان وكل الإمارات تعرفه. بسم الله بسم الله. عيد ميلاد منو اليوم؟ عيد ميلاد الغالي الغالي الغالي. هلا بأهل الإمارات. الكويت. يا بعد عيني. يا بعد عيني، حبايبنا طول العمر، واليوم ان شاء الله راح نحتفل ويا بعض. وشنو؟ اقوى احتفالية. نبيضها؟ ضروري. بعد عيني حبيبة قلبي، شكرا على الاستضافة. يا بعد وانت والجمال. طيب مستقبليني احلى استقبال عشان عيد ميلاد الغالي للساعة، وان شاء الله بيكون احلى عيد ميلاد، وان شاء الله راح نكون دائما ويا بعض، مو اول يوم ولا اخر يوم، لان اهل دبي حبايبنا من عمر. ولا نمر ولا قطوة. يا عمي اموت بالجمال العراقي. لا يعني انت شو؟ لا ولا الجمال العراقي لا، أنت غير. الكويتي غير. ولك اموس عراقي انا. يا حلوة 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 حلوة، هذه بالكويتي ترى. ترى ادري بالكويتي. شوفي انا عاد امدح بالكويتي، انت تمدحين بالعراقي. بالعراقي. إي. شوف الجمال. بس يعني المدح يوقف عندك ما يطلع الحكي. ترى انا قاعدة مزومه على وجهك وما ما قاعد اسمع حكي. يا حلوة حلوة. يقول شنو يقول لك؟ يقول لك ايش عندك قاعد بقلبي؟ ما عندك بيت؟ تعالي تعالي لو سمحتي. ما عندك بيت خيتي؟ عندي بيت بس ليش قاعدة بقلبي؟ بيت سهلة. قلبي احلى؟ طبعا. يا بقى نور. يا. اعطيني كذي حكشه بالعراقي. وليش اروح لك فدوه؟ اروح لك فدوة. اي بس هذا اكثر منك ما يطلع. اليوم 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 احنا وين؟ عند الساعة عشان عيد ميلاده، وكل عام وهو بألف خير، وان شاء الله شنو؟ من نجاح لنجاح، ثم نجاح يليه نجاح يليه نجاح للساعة. كل عام وانت بألف ألف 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 خير يا للساعة. واليوم ان شاء الله راح نسوي لكم شيء وايد حلو، so stay tuned. I love you. هاي حركة الاستكنان طبعا. الشنو؟ استكنان. شنو يعني استكنان؟ يعني مبسوط. البس ال ال الانبساط، قمة الانبساط. هذا هو، عندك الموضوع. دام اليوم عيد ميلادك كلنا ان شاء الله راح نكون مبسوطين، انا ومتابعيني ومتابعينك باذن الله. إن شاء الله على راسي. كل عام وانت شنو؟ بألف خير، ومن نجاح الى نجاح. دي جي للساعة. دي جي للساعة. اقوى شيء. يا هلا ومسهلا، كل عام وانت بخير، وانت اقوى واحسن وافضل ومكسر الدنيا. شلون؟ كذي مكسر الدنيا. ابيك توريهم بهذه، هذه انت شنو سويت هني؟ نسوي قاعة كاملة. 1 2 3 يلا ركزوا. okay ركزوا، شوفوا شنو اللي بيده. شوفوا العقل الإبداعي اللي عليه شنو. انتوا استوعبتوا سوى لحن من شنو؟ سوى إيقاع من شنو؟ اي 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 يلا 1 2 3. عزيزي للساعة. الله الله الله، شنو هذا يا للساعة؟ انا كل اسبوع طالع. شنو المخ هذا؟ ركزي على صوت الإيقاع. من دونك. الايقاع الايقاع الايقاع. الله شنو شنو شلون كذي؟ ايوه. تملى ضحكتك. الله الله الرحمن، حب الناس لك لا اله الا الله. طول عمرك. شوف الجمهور تو واصله الكيكه. كل عام وانت مكسر الساحة. اقوى انطلاقة. منطلقي. اقوى انطلاقة. اقوى شيء. كفو. عزيزي للساعة، شكرا على الاستضافة الجميلة أنت وعائلتك الكريمة، وطبعا طبعا الشيء هذا مو غريب لا عليك ولا على أهل دبي كلهم اللي أنت واحد بس منهم. هذا مو من قدرك، وان شاء الله الجايات اكثر واكثر. إن شاء الله. ذبيحة لازم تنزل. الصراحة بس يعني شغلة واحدة، الوالدة الشاي المخدر أنا ما تحملته. وصلت يا الكويت. يا بعد عيني، نحطكم بعيوننا لين إن شاء الله يتوا الكويت. دبي داخل فؤادي. I love you. تغنج على اللي تغنجي، ابني على اسمك سمي. 1 وعاد تكوني وحدك امه، مش هيك؟ مش هيك؟ اريد انسى. يلا نقولي، هذا number 1 ولا number 2؟ اخضر، ابيض، اسود. بسرعة بسرعة بسرعه، يلا عشان البس.